और इस मकसद को बयान करने के लिए मैं दावत सुखत देती हूँ सहायता को जो स्टेज पर तशरीफ लाकर अपनी पुरअसर तकरीर पेश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अंज़ला अल-किताब वल मीज़ान वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल अमनि वल ईमान अम्मा बाद। قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. الأمانة يا عباد الله هي التكاليف الشرعية، هي حقوق الله وحقوق العباد، فمن أداها فله الثواب ومن زينها فله العقاب، كما روى الإمام أحمد عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلاة أمانة والوضوء أمانة والوزن أمانة والكيل أمانة والتوحيد والعدل إشراك أحد مع الله أمانة، الصلاة أمانة والصيام أمانة وصلة الرحم أمانة والحج أمانة والأمر بالمعروف أمانة والنهي عن المنكر أمانة والمال أمانة والعزاء والجوارح أمانة والأولاد والزوجات عند الرجال أمانة وحقوق بعضهم على بعض أمانة وجميع الحقوق المادية المعنوية أمانة. وإن الآية الكريمة تنبئنا حمل الثقيل والواجب الكبير الذي على السماوات والأرض والجبال والكائنات جميعا فوجدت من حمله. وأمر من القيام به خوفا من عذاب الله تعالى وأولت هذه الأمانة على آدم عليه السلام فحملها واستقل بها. وليس سيدنا آدم المرسلون الجهول فإنما الإنسان المسير للأمانة المفرط فيها هو السلوم الجهول. قال ابن عباس رضي الله عنهما: الأمانة الفرائض أربع على السماوات والأرض والجبال أن أدوها عذابهم وأن زيروها عذابهم فبرئوا وأشفق منه من غير معصية ولكن تعظيما لدين الله تعالى. وقد